السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ حسن اليوبي في درس جديد من دروس الرياضيات السنة الثالثة إعدادي، ألا وهو درس الإحصاء، وهو درس بسيط جدا. أولا سنبدأ بتركيب بعض التعاريف والمصطلحات لهذا الدرس. المصطلح الأول: الساكنة الإحصائية هي المجموعة التي تخضع لعملية إحصاء، وكل عنصر منها يسمى فردا أو وحدة إحصائية. الميزة هي الظاهرة التي تتم دراستها، وهي المجموعة من القيم أو الأصناف، وتنقسم إلى قسمين: هناك ميزة كمية مثل نقط التلاميذ، عدد الأطفال، السن والطول، وميزة كيفية مثل فصيلة الدم والجنس. الحصيص هو عدد الوحدات التي تأخذها كل قيمة من قيم الميزة. الحصيص المتراكم لقيمة من قيم الميزة هو مجموع حصيصات القيم التي تصغر أو تساوي هذه القيمة. تردد قيمة من قيم الميزة هو خارج حصيصها على الحصيص الإجمالي. بالنسبة للمصطلح الأول: الساكنة الإحصائية هي المجموعة التي تخضع لعملية الإحصائية، يعني هي المجموعة اللي كنديروا عليها الإحصاء. الميزة هي الظاهرة التي تتم دراستها، هي ديك الظاهرة اللي نديروا لها الدراسة. تنقسم إلى قسمين مثل ميزة كمية، مثلا نديرو إحصاء. الساكنة الإحصائية هي واحد النقط ديال التلاميذ، والميزة هما النقط ديال التلاميذ أو عدد الأطفال أو السن أو الطول. أو ميزة كيفية تكون مثل فصيلة الدم أو الجنس. الحصيص هو عدد الوحدات التي تأخذها كل قيمة من قيم الميزة. يعني الميزة يعني شحال عندنا مثلا نقولوا النقط ديال التلاميذ، يعني شحال الناس كياخذوا نفس النقطة، يعني هذا هو الحصيص. شحال عندنا من نفس الرقم، من نفس النقطة، أو من نفس العدد ديال الأطفال، نفس الشكل، أو من نفس السن، أو نفس الطول. يعني هذا هو الحاصل، عندنا يكون عندنا نفس الشكل ونفس النوع ونفس الميزة. الحصيص المتراكم هو مجموع حصيصات القيم، يعني الحصيص ديال القيم هو المجموع ديالها التي تصغر أو تساوي هذه القيمة، التي تساوي هذه القيمة أو تصغر منها. التردد هو قيمة من قيم الميزة وهو خارج حصيصها على الحصيص الإجمالي. يعني التردد هو خارج حصيصها على الحصيص الإجمالي، يعني الحصيص مقسوم على الحصيص الإجمالي ديال ديك الميزة. التردد المتراكم الموافق لقيمة من قيم الميزة هو نسبة الحصيص المتراكم الموافق لهذه القيمة والحصيص الإجمالي. هادشي كامل، هاد المصطلحات كاملين غادي نشوفها في أمثلة وغادي تفهموها أكثر. عندنا جدول الحصيصات والحصيصات المتراكمة والترددات المتراكمة. يعني هذا التمرين مثال أو تمرين، يعني باش تعرفوا على كيفاش تحسبوا الحصيصات المتراكمة والترددات المتراكمة، تعرفوا على الحصيص شنو هو. عندنا المثال الأول: متسلسلة بالقيم بالجدول الآتي يعطينا تصنيفا للمواد المدرسة بالثالثة ثانوي إعدادي حسب معاملتها. عندنا الجدول هو هذا. الميزة هو المعاملات، الميزة هي المعاملات، يعني حنا كندرسو دابا المعاملات. عندنا المعامل واحد، المعامل جوج، المعامل ثلاثة، والمعامل خمسة. الحاصل شنو هو الحاصل؟ يعني داك المعامل، عندنا بحال دابا المعامل واحد، شحال المواد اللي كياخدو نفس المعامل، يعني هذا هو الحاصل. يعني المعامل واحد كياخدو ثلاثة د المواد، والمعامل جوج كياخدو جوج المواد، والمعامل ثلاثة كياخدو جوج المواد، والمعامل خمسة كياخدو. يعني الحاصل هو شحال المواد كياخدو نفس المعامل، يعني يكون عندهم نفس المعامل. مزيان، نشوفوا الحاصل المتراكم والتردد المتراكم. نتعلموا كيفاش نحسبوا الحاصل المتراكم. نبداو بالحاصل المتراكم. الحاصل المتراكم قلنا هو مجموع الحاصصات القيم تصغر أو تساوي هذه القيمة. يعني ها القيم، ها الحاصل هو المجموع ديال الحاصل. يعني كنجيو هنا، ملي كنجيو نحسبوا الحاصل المتراكم كنجيو الخانة الأولى، كنشوفوا هنا عندنا ثلاثة في الحاصل. كنشوفوا واش كاين شي حاجة قبل منها، ما كاينش، إذا كنزلوا ثلاثة. كنجيو هنا نحسبوا الحاصص ديال هذه، الحاصص المتراكم ديال هذه. شنو عندنا في الحاصص ديالها؟ جوج. واش عندنا شي حاجة قبل منها؟ عندنا ثلاثة. إذا كنجمعوا ثلاثة، يعني كنجمعوا داك الحاصص اللي عندنا تما مع الحاصص اللي قبل منه. عندنا هنا جوج، كنجمعوا مع الحاصص اللي قبل منه اللي هي ثلاثة. جوج زائد ثلاثة كتساوي خمسة. عندنا هنايا في الخانة الثالثة عندنا جوج
الحاصص، يعني كنشوفو الحاصصات اللي قبل منها كنجمعوهم، جوج زائد الحاصص اللي قبل منها جوج زائد ثلاثة، يعني هي 7. هنا عندنا 3 كنجمعوهم مع الحاصصات اللي قبل بنفس الطريقة كتعطينا 3 زائد جوج زائد جوج زائد 3 كتعطينا 10. دابا نجيو للتردد. شنو هو التردد؟ قلنا التردد هو خارج حاصصها على الحاصص الإجمالي. حنا كنحسبو، حنا كنديرو الدراسة على هادو، على المعاملات، يعني هذا شنو هو الحاصص على الحاصص الإجمالي. التردد ديال واحد هو الحاصص على الحاصص الإجمالي. شنو هو الحاصص الإجمالي؟ هو المجموع ديال الحاصصات، يعني شحال لقينا المجموع ديال الحاصصات؟ 3 زائد جوج زائد جوج زائد 3 هو 10. إذا ملي كنجيو نحسبو التردد ديالي كنقولو 3 الحاصص مقسوم على 10 اللي هو الحاصص الإجمالي كيعطينا 0.3. هنا كذلك نفس الشيء، كناخدو الحاصص اللي هو جوج كنقسمو على الحاصص الإجمالي على 10 كيعطينا 0.2. هنا كذلك كنقسمو الحاصص مقسوم على الحاصص الإجمالي اللي هو 10 0.2. هنا كذلك 3 كنقسموها على الحاصص الإجمالي على 10، عندنا 3 في الحاصص قسموها على الحاصص الإجمالي كيعطينا 0.3. التردد المتراكم. التردد المتراكم بحال الحاصص المتراكم، يعني هو متعلق غير بالتردد. يعني كنجيو هنا للتردد، شنو عندنا؟ 0.3. واش كاين شي تردد قبل منه؟ ما كاينش، اذا كيبقى 0.3. هنا عندنا 0.2. واش كاين شي تردد قبل منه؟ هي عندنا 0.3 كنجمعو اذا هاد التردد هذا مع التردد اللي قبل منه كيعطينا 0.5. هنا نفس العمليه، عندنا 0.2 كنجمعو مع الحاصص مع التردد اللي قبل منه 0.2 زائد 0.2 زائد 0.3، يعني هي 0.7. هنا عندنا 0.3 كنجمعو مع الترددات اللي قبل 0.3 زائد 0.2 زائد 0.2 زائد 0.3 كيعطينا 1. مزيان. هذا المثال الأول. ناخذ متسلسلة بالأصناف. الجدول الآتي يعطينا النتائج حول قامات أشخاص مصنفين إلى 4 أصناف. عندنا الصنف الأول الطول ديالو، يعني القامة، يعني حنا كنديرو دراسة على واحد المجموعة ديال الناس عندهم على حساب القامات. عندنا الصنف الأول الطول ديالو محصور ما بين 120 و 130. الصنف الثاني عندنا الطول ديالو محصور ما بين 130 و 140. الصنف الثالث الطول ديالو محصور ما بين 140 و 150. والصنف الرابع عنده الطول ديالو محصور ما بين 150 و 160. هنا كنجيو للحاصص. الحاصص هما شحال عندنا من داك النوع نفس الطول. عندنا هنايا هاد النوع الصنف هذا عندنا منه 9، وهاد النوع هذا عندنا منه 11، وهاد النوع هذا عندنا منه 12، وهاد النوع هذا عندنا منه 18. دابا نحسبوا الحاصص المتراكم والتردد المتراكم كما درنا في المثال السابق. يعني كنجيو لهنايا عندنا في الحاصص 9 كنشوف واش كاين شي حاصص قبل منه، ما عندناش، اذا كننزلو 9. كنجيو لهنايا عندنا 11، واش عندنا شي حاصص قبل منه؟ عندنا 9، كنجمعو 11 مع 9 كيعطينا 20. هنا عندنا في الحاصص 12 كنجمعو مع الحاصص اللي قبل منه اللي هو 12 زائد 11 زائد 9 اللي هي 32. وهنا 18 زائد 12 زائد 11 كنجمعو مع الحاصص اللي قبل كتعطينا 50. كنجيو للتردد كذلك نفس الشكل، نفس اللي درنا في المثال السابق غنديروه دابا. عندنا هنايا كنقسمو الحاصص على الحاصص المتراكم، هذا هو التردد. قلنا الحاصص على الحاصص الإجمالي. عندنا في الحاصص 9 وعندنا في الحاصص الإجمالي هنا 50، يعني 9 زائد 11 زائد 12 زائد 18 كيعطينا 50. يعني كنقسمو الحاصص اللي هو 9 مقسوم على 50 كيعطينا 0.18. هنا عندنا في الحاصص 11 على 50 كيعطينا 0.22. هنا 12 الحاصص عندنا 12 كنقسمو على 50 الحاصص الإجمالي كيعطينا 0.24. هنايا عندنا 18 كنقسمو على الحاصص الإجمالي كتعطينا 0.36. كنجيو للتردد المتراكم. التردد المتراكم قلنا بحال الحاصص المتراكم هو كيكون متعلق بالتردد، يعني كنجيو كنقولو عندنا في التردد 0.18 واش كاين شي حاجه قبل منها؟ ما كاينش، اذا كتنزل لنا 0.18 كتبقى هي. كنجيو هنايا عندنا 0.22 واش عندنا شي تردد قبل؟ كاين 0.18، اذا كنجمعو مع التردد اللي قبل 0.22 زائد 0.18 كتعطينا 0.40. 0.24 كنجمعو مع الترددات اللي قبل 0.24 زائد 0.22 زائد 0.18 كتعطينا 0.64. و 0.36 كنجمعو كذلك مع هاد الثلاثه اللي قبل منا كيعطينا 0.36 زائد 0.24 زائد 0.22 زائد 0.18 كيعطينا 1. ديما التردد المتراكم في التالي كيخرج لنا 1. دابا ثالثا المعدل الحسابي او القيمه المتوسطه للمتسلسله الاحصائيه. نعطيو تعريف. المعدل الحسابي او القيمه المتوسطه لمتسلسله احصائيه هي خارج مجموع جداءات قيم الميزه او مراكز اصناف في الحصيصات الموافقه لها.
على الحصيص الإجمالي ويرمز له برمز M. يعني M شنو كنقولو كي كنديرو نحسبو M؟ يعني كنرمزو لها ب M. دابا نحسبو M لنحسب المعدل الحسابي المتسلسلة إحصائية في المثال واحد أعلى. هذه متسلسلة بالقيم. ناخدو المثال نكملو على المثال ديالنا. المثال الأول عندنا قلنا الميزان المعاملات 1 2 3 5، وعندنا الحصيص 3 2 2 3. شنو قال لك هو في التعريف؟ عندنا في التعريف قال لك خارج مجموع جداءات القيم في الحصيصة القيم. قيم الميزة هي هذه 1 2 3 في الحصيصات الموافقة لها. يعني هاد الميزة هادي القيم هاد الميزة مضروب في الحصيص ديالها مقسومة على الحصيص الإجمالي. يعني غنديرو واحد يعني قيمة الميزة مضروبة في الحصيص ديالها زائد قيمة الميزة الثانية مضروبة في الحصيص ديالها زائد القيمة الميزة الثالثة مضروبة في الحصيص ديالها زائد القيمة الرابعة مضروبة في الحصيص ديالها. يعني هذا مضروب في هذا زائد هذا مضروب في هذا زائد 3 مضروب في 2 زائد 5 3. هادشي كامل كنقسموه على الحصيص الإجمالي. شحال قلنا عندنا الحصيص الإجمالي في المثال الأول؟ عندنا 10. كنقولو لدينا M كتساوي حنا درنا 1 في 3 قيمة الميزة في الحصيص ديالها زائد 2 قيمة الميزة 2 مضروبة في 2 في الحصيص ديالها زائد 3 قيمة الميزة مضروبة في الحصيص ديالها 3 في 2 زائد قيمة الميزة اللي هي 5 في 3 في الحصيص ديالها. هادشي كامل كنقسموه على الحصيص الإجمالي 10. إذا ممكن نحسبو العملية ديالنا 1 في 3 عندنا هي 3 2 في 2 4 3 في 2 هي 6 5 في 3 15 الكل على 10. M كتساوي 3 زائد 4 زائد 6 زائد كتعطينا 28. M كتساوي 28 على 10. M كتساوي 2.8. يعني المعدل الحسابي للمتسلسلة الإحصائية هو M كتساوي 2.8. يعني متسلسلة بالأصناف. لنحسب المعدل الحسابي للمتسلسلة الإحصائية في المثال الأعلى. يعني المثال الثاني يعني حسبنا المثال 2 نحسبو المثال الأول نحسبو دابا المثال 2. عندنا الجدول قاعدة كتقول ناخدو قاعدة إذا كان X محصور ما بين A و B للمتسلسلة الإحصائية فإن مركزه يعني المركز ديالو هو A زائد B على 2. نحتاجو هاد القاعدة نحتاجوها. هادي ملي كيكون عندنا شي عملية بحال هكا، ملي كيكون عندنا عدد محصور ما بين X محصور ما بين عددين بحال اللي عندنا في المثال 2 عندنا T محصور ما بين 120 130. يعني باش ناخدو نعرفو العدد المحصور تما خصنا نديرو هاد العملية هادي كنجمعو 120 و 130 ونقسموهم على 2 كما عطاونا في القاعدة A زائد B على 2. يعني هي 120 زائد 130 نقسموها على 2. اوكي لدينا الصفر 1 2 3 والحاصل ديالها. نحسبو M. إذا M شنو هو؟ عندنا قلنا كناخدو 120 زائد 130 كنقسموها على 2 هي 125. يعني 125 مضروبة في 9 كما كتشوفو هنايا زائد 11 مضروبة كنجمعو 130 140 وكنقسموها على 2 عاد كنضربوها في 11. يعني 130 زائد 140 قسمنا على 2 كتعطينا 135. 135 في 11. هنا كنجيو الخانة الثالثة كنلقاو T محصور ما بين 150 و 140. إذا كنديرو 150 زائد 140 ونقسموها على 2 كتعطينا 145 مضروبة في 12. هنا عندنا 150 زائد 160 كنقسموها على 2 كتعطينا 155 مضروبة في 18. هادشي كامل كنقسمو على الحصيص الإجمالي اللي هو 50. كنجيو هنا كيعطينا 9 مضروبة في 150 كيعطينا 1125 زائد 11 135 كيعطينا 1485 زائد 12 145 كيعطينا 1740 زائد 18 155 كتعطينا 2790 على الكل كلشي على 50 كما درنا في المثال الأول نديرو في المثال الثاني. هنا M كتساوي لنا إلا جمعنا هادشي كامل كيعطينا 7140 على 50. M كتساوي 142.8. يعني المعدل الحسابي لهذه المتسلسلة الإحصائية هو 142.8. رابعا القيمة الوسطية لمتسلسلة إحصائية. القيمة الوسطية لمتسلسلة إحصائية. أولا تعريف القيمة الوسطية للمتسلسلة الإحصائية هي قيمة الميزة
التي حاصلها المتراكم أكبر من أو يساوي نصف الحاصل الإجمالي. يعني القيمة الميزة، يعني الميزة التي الحاصل المتراكم ديالها الحاصل المتراكم ديالها يكون أكبر أو يساوي نصف الحاصل الإجمالي. ناخذ مثال واحد. عندنا شنو قلنا في الحاصل الإجمالي؟ عندنا 10، يعني غناخدو النصف ديالو لدينا 10 على 2 5، يعني الحاصل الإجمالي غناخدو النصف ديالو. قال لك القيمة الوسطية لمتسلسلة إحصائية هي قيمة الميزة التي حاصلها المتراكم، يعني الحاصل المتراكم، يعني غناخدو هاد القيمة هادي، يعني الحاصل المتراكم هذا أكبر من أو يساوي، يعني خصو يكون أكبر من أو يساوي نصف الحاصل الإجمالي. عندنا نصف الحاصل الإجمالي هو 5، يعني نقول إذا حاصل المتراكم أكبر من أو يساوي 5، يعني الحاصل المتراكم اللي عندنا هنايا خصو يكون أكبر أو يساوي 5. كنقلبو هنايا، عندنا 3 عندنا 5 7 8، كناخدو كنشوفو اللي كتساوي 5 أو أكبر من 5. حنا عندنا 5 هنايا، يعني إذا هو 5 الموافق لقيمة الميزان، يعني كنقولو هكا في الجواب. ملي كنقولو حسبنا القيمة الوسطية كنشوفو هنايا الحاصل المتراكم خصو يكون عندنا واحد العدد كيساوي نصف الحاصل الإجمالي، يا إما كيكون كيساوي أو أكبر منه. يعني ملي كنلقاوه كنقولو إذا الحاصل المتراكم أكبر من أو يساوي داك النصف الحاصل الإجمالي هو العدد حنا لقينا هنا 5 الموافق لقيمة الميزة 2، ومنه فإن قيمة الوسطية لهذه المتسلسلة الإحصائية هو 2. يعني هنا كنديرو دراسة لهاد المعاملات. جيم متسلسلة بالأصناف، مثال 2 لنحسب قيمة الوسطية للمتسلسلة الإحصائية في مثال أعلى. لدينا حنا قلنا الحاصل الإجمالي هو 50 اللي خدينا النصف ديالو هو 25. إذا الحاصل المتراكم أكبر من أو يساوي 25، يعني حنا خصنا كنقلبو على الحاصل المتراكم اللي يكون كيساوي 25 أو أكبر منه. حنا نشوفو هنا عندنا 29 32 50، يعني ما عندناش 25. إذا شنو كناخدو اللي كبير. اللي كبير شنو هو 32. إذا هو 32، إذا الحاصل المتراكم أكبر من أو يساوي 25 هو 32 الموافق للصنف. ديما كنقول الموافق للصنف. اش من صنف موافق ليه؟ موافق للصنف محصور ما بين 140 و 150. ومنه فإن الصنف الذي يحتوي على القيمة الوسطية لهذه المتسلسلة الإحصائية هو كنزيدو بين البرهان والسعر. مثال المنوال. تعريف منوال متسلسلة إحصائية هو كل قيمة أو صنف أو نوع له أكبر حاصل. يعني كل قيمة، يعني قيمة ديال داك الميزة أو داك الصنف خصو يكون عنده أكبر حاصل، هذاك هو المنوال. لنحدد منوال متسلسلة إحصائية بمثال أعلى. يعني ديال مثال واحد عندنا هنايا هاد قيمة الميزة، عندنا 1 2 3. فين هو الحاصل هذا هو الحاصل، قلنا عندنا 3 2. فين هو أكبر حاصل هنايا؟ عندنا هو 3 وعندنا هو 3 هنايا. إذا لهذه المتسلسلة الإحصائية لدينا أكبر حاصل هو 3، ونلاحظ أن هناك قيمتين للميزة، يعني قيمتين للميزة موافقتين لهذا الحاصل. يعني جوج القيمات عندنا هنايا هما 1 و 5، يعني هاد جوج قيمات هما اللي كيوافقوا 3. إذا لهذه المتسلسلة الإحصائية منوالين هما 1 و 5. يعني هذه المتسلسلة الإحصائية عندها جوج المنوال. المنوال الأول 1 و 5 حيت هما اللي عندهم أكبر حاصل. مثال 2 لمتسلسلة بالأصناف. لنحدد صنف المنوال المتسلسلة الإحصائية في مثال أعلى. عندنا هنايا الحاصل 9 الحاصل 11 الحاصل 18. فين هو أكبر حاصل هنايا؟ هو 18. عندنا هو 18. إذا لهذه المتسلسلة الإحصائية عندها غير منوال واحد. قبيله كنا شلنا جوج، لأن علاش لقينا 3 و 3 هما اللي كبارين. إذا عندها جوج المنوال، هنا عندنا غير منوال واحد، يعني حتى عندنا 18. كون كانت عندنا شي 18 أخرى غيكون عندها منوالين كذلك. دابا عندنا 18 وحده كيكون عندها غير منوال واحد. إذا لدينا كنقولوا لدينا أكبر حاصل هو 18، هو هذا أكبر حاصل الموافق للصنف التي محصورة ما بين 150 و 160. إذا الصنف المنوال لهذه المتسلسلة الإحصائية هو التي محصور ما بين 150 و 160. سادسا التشتت. تعريف نعتبر متسلسلتين إحصائيتين S1 و S2 جوج المتسلسلات الإحصائية لهما نفس المعدل الحسابي M. نقول S أقل تشتتا من S2، S1 أقل تشتتا من S2،
يعني أن قيمة يعني أن قيمة من قيمة الميزان اس جوج أقرب إلى المعدل الحسابي ام من قيمة الميزان اس جوج. نشوفوا مثال، نساو الأمثلة اللي دوزنا، دابا مثال جديد هذا يعني خاص بالتشتت. نساو الأمثلة اللي دوزنا. عندنا هنا نعتبر الجدول التالي: الفروض. عندنا الفرض الأول، الفرض الثاني، الفرض الثالث، الفرض الرابع، الفرض الخامس. عندنا 5 الفروض، كل فرض كيتسمى بواحد. هذا كيتسمى واحد، هذا واحد، هذا واحد، هذا واحد. نقط التلميذ حسن عندنا 9 14 10 13 14. نقط التلميذ خالد 8 16 10 17 9. لدينا هنا نحسبوا التشتت. معدل حسن هو ام واحد. غنحسبوا المعدل الحسن. شنو قلنا المعدل؟ هو كنضربوا الحاصص في قيم الميزان. عندنا قيم الميزان هي واحد، الحاصص هو 9. عندنا 9 في واحد 9 بقات هي 14. هادو كل هذا كيتسمى واحد هنا، واحد واحد، يعني 9 في واحد 9، 14 في واحد 14، 10 في واحد 10، 13 في واحد 13 و 14 في واحد 14. الكل على 5، يعني هنا الحاصل الإجمالي هو 5. هذا هو الحاصل. واحد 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 واحد، اللي جمعنا واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد زائد واحد كتعطينا 5، يعني كامل كنقسمو على 5. الحاصل الإجمالي كتعطينا ام واحد كتساوي 60 على 5 كتساوي 12، يعني النقط ديال الخالد كتساوي 12، المعدل ديال الخالد كيساوي 12. نشوفو معدل الخالد. معدل الخالد عندنا هو 8 الحاصص اللي هو واحد، 8 واحد، يعني كنحسبو المعدل الحسابي اللي شلنا قبيله. يعني ها الحاصص هو واحد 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 واحد، يعني فرض واحد. يعني واخا كنقولو فرض ثاني، يعني فرض رقم ثاني ماشي يعني جوج الفروض، يعني فرض واحد فرض واحد فرض واحد. يعني كنقولو 8 في واحد 8، 16 في واحد 16، 10 في واحد 10، 17 في واحد 17، و 9 في واحد 9. هادشي كامل كنقسمو على 5 الحاصل الإجمالي. كنقولو ام جوج كتساوي 60 على 5 كتساوي 12. احنا حسبنا معدل الخليط تا هو 12. اذا ام واحد كتساوي ام جوج، يعني النقط ديال الخليط كتساوي، اي ان حسن وخالد لهما نفس المعدل، عندهم نفس المعدل. نلاحظ ان نقط حسن اقرب الى المعدل 12 من نقط خالد. الا مشينا للنقط ديال حسن غنشوفوا هنا 9 10 12 10 13 14 14، يعني قرابين للنقطه 12، قرابين للمعدل 12. الا مشينا للنقط خالد شنو عنده؟ 8 بعيد على 12، 16 بعيده، 10 17 9، يعني بعادين على 12. اذا نقول اذا نقط حسن اقل تشتتا من نقط خالد. شكرا لكم والى اللقاء.